هذا اللي تشوفوه قدامكم هذا كله ب30,000 دينار. هسه احنا بالمطعم، شوفوا التمن شلون حلو مرتب. هذا ثلاث اشكال، عندنا تجهيز مناسف جهز ابو جاسم. هذا الاحمر، اصفر المدخن، هذا الاصفر، وهذا الابيض. وهنا القرنشه مالتهم بالموصل، متابعينا اللي تحبون القرنشه كلش حتتونسون بيها. اول شيء يخلون الشعرية، هاي صينية القوزيه، هاي لحمتهم ما شاء الله مال الجزيرة. هذا كيلو، كيلو، هذا كيلو. هاي التحية، هاي القرنشه، هاي الدولمه. مبدعين بكش، عاشت ليالي. هذه اهم شيء بالقرنشه اللي هي الكبه الموصليه، هذه تجي يعني هي من ضمن القرنشه. تابعينا هذا اللي تشوفوه قدامكم هذا كله ب30,000 دينار. منسف تنزل عليه هبرتين لحم كيلو، والكبه الموصليه والمرق والمقبلات. مطعم الكرم والفارس، وجيتوا للموصل وحابين تزوروا، حملوا تطبيق عروض، راح تشوفون عنوانه وارقام الهواتف مالتهم والمنيو مالتهم.